السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم عندنا درس جديد غنحاولوا نطبقوا فيه واحد الزواقه اللي كتكون بلاصه العماره بحال هذه تقريبا. ها هي كتجي هنا بلاصه العماره، كتكون خياطه عاديه، كتجي هنا في الكميمات. اليوم غنحاول نطبقها لكم في جليبه صغيره ديال البنوتات. كما كتشوفوا هذه جليبه صغيره، هي مفصله، ممكن نخيطوها، كنجمعوها كامله من الخياطه من هنا الماكينه، من الكتاف كنديروا لها الكميمات ديالها، الكمام ديالها، لا هذا القب، هذا القبيب ديالها، الكميمات. المهم كنجمعوها كامله بالخياطه. انا ديجا صايبت وحده، ها هي كتجي بحال هكذا، ها هي كتجمع بالخياطه عاديه بالماكينه. كتولي ما كيعرفش يخيط راه يمشي عند الخياط ويقولوا ليه يجمع لك كانها غتلبس، يعني ماشي غتخيط كلها، كانها غتلبس الفينيسو كامل. القب يكون حتى هو قاعده لحقو طريقو، كميمات هما يكونوا مكفين، ها هما شتيهم. هنا هي خيطه عاديه، العنق كذلك يكون القب يكون فيني. المهم كدوز كذلك الفتيحه ديال الجلابه كتكون مكفاكه. دابا غندوزو على بركه الله، غندوزو نرشمو فيها. بالنسبه كما ديما كما كنوريكم، اللي عنده شي رشيمه محدده راه يديرها، ما عندوش كترسمو بحال هكا تقريبا وريدات. ما كيعرفش يرسم في ورقه، ها هي، ومن بعد يدير الكربون ويحاول يديرها في الوسط، في وسط الخياطه، في وسط الخياطه اللي هنا، في الوسط، في وسط الخياطه اللي كاينه هنا. تحاول ديرها هكذا وتطبقها وتلصقها هكذا وترشم. هذا بالنسبه اللي ما كيعرفش يرسم، ديرها هكذا. ملي تكمل هاد لابارتي هادي غادي نتاو غادا وانتي كتكملي الجلابه كلها، يعني حتى الاسفل ديالها هكذا. ودابا انا غندوز هنا بلا ما نرشم، غندوز نصايبها. وكذلك كنطبقوها حتى في القب، كتجيك على حسب الفتحه فين غتحل، فين يتحل العنق مع القب. كنديروا لها عاوتاني كذلك هكا وبقاو غاديين بها ترشموها. الكميمات كذلك الحاشيه ديالكم بحال هكا، بحال هادي غنشدوها، غنديروها نفس العمليه ديال الكربون بالنسبه اللي ما كيعرفش يرسم، وغيدورها هكذا. تحاول ديروها في الحاشيه باش تجي مزيانه وترشم. توصل عاوتاني في البلاصه اللي خليتوها تكملوا هكذا، تكمل الدوره كامل ديالكم. المهم انا غنوريكم الطريقه ديالتي انا. غنديروها، حاولوا تستعملوا اي خشبه، اما خشبه اما كرتون. انا في هذه الحاله هذه الاكثريه كندير كرتون، عفوا كندير الخشب. علاش؟ لان كنحاول نثبتها مزيان الخشب باش مابقاش تحرك ليا نهائيا. بحال دابا هكذا. ولا كتعندكم شي خشبه طوال من هذه غتقدروا ديروها حتى لتحت. انا عندي هاد البونيس خاص بالثوب، عفايته قلتها لكم شحال مره، يعني ما كيشنتفش الثوب. غنديرها لكم هنا. غتحاولوا تحلوا الخياطه اللي كاينه هنا، اللي كتكون هنا، تحاولوا تحلوها هانتي هكذا وتفيكسيو. لي بونيس في الحقيقه كيساعدوا، ما كاينش ديروها البونيس عادي. هادي نحاول ندير لها ديك، نحاول نحل الخياطه اللي من تحت هانتي، كنجبدو شي شويه هكذا ونثبت.
ديروا هذه، تحاولوا ديروها هكا مثلا في الوسط، يعني في وسط الخياطه. انا بقى كنكرر في وسط الخياطه، على الخياطه فين كاينه تجي في الوسط، وريده غتجي في الوسط هكذا بهذه الطريقه. وتعليو هذيك هكذا، هكذا تحاولوا تجيبوها في وسط. سميتو صافي، وكدوزو عليها كطراسيو عليها، كطراسيو الرشمه كامله حد البلاصه اللي وقفتو، وعاد كتبقاو غاديين هكذا حتى كتكملوا لافه ديال الجلابه. انا ما غاديش نطراسي، راه كما كنكرس النيشان، غنحيد الكربون وغنبدا على بركه الله. دائما في هذه المرحله هذه، ودائما ملي كتكون رشيمه صغيره هنا على حسب عماره، كنستعنوا بانسو رقيق، لانه كيساعدكم في الفينيسيون مزيان وما كديروش الاخطاء. بسم الله، انا غادي نبدا. ودابا من بعد كملنا هذه، غنبداو نديرو هنا الوريقات ديالو اللون الاخضر.
وهنا من بعد كنكملوا هاد البلاصه كنكملوها كامله في الجلابه. دابا غندير لكم القب كما كتعرفوا راه كيتقلب هكا على الفتحه ديال العنق، كتقلب بحال هكذا. ملي كنقلبوها بحال هكذا كنحاولوا نجيبوا كرتونه او خشبانيت وكنفيكسيو هاد العنق هذا. لازم نحيد لكم هذه، كتجي على حساب الفتحه هذه هكذا. تحاولوا تفيكسيوها حتى هي ما بينيس او بسكوتش. الا كان الكرتون غديروا سكوتش، كان الخشب راه غديروا بينيس هكذا. المهم كتحاولوا ترشموها هنا كامله، كتبقاو غاديين بها حتى كدوروا العنق كامل. شتي باش كيجي محلول هكذا، كيجي الفتحه كلها هكذا. هذا بالنسبه للعنق، القب والعنق. انا وريتكم دابا الجلابه ديالتي هذه بنفس الطريقه ديال هذه الزواقه مختلفه، وهذه كذلك. هذه ماشي هي هذه زعما. هانتو هنا بالنسبه للقب ها كما قلت لكم، شتي ها القب ها العنق، الفتحه ديال العنق هي هذه اللي وريتها لكم. كنجيو هنا كنقلبوا هنا كنخدموا باش كندوروا على القب كامل هكذا باش كتجي هاد الخدمه هكا. شتي وهنا كذلك بالنسبه للكمام، شتي كما كندوروا لهم. بالنسبه للكميمات انا درت لكم دابا هذه، ديروا احسن ديروا كرتونه تخشوها في الكم هانتي من هنا ومن هنا، ونبداو نرسموا عاوتاني. نبداو الرسم من الخياطه، من الجنب ديال الخياطه، من في كده خياطه في مجموعه لكم. نبداو من هنا غنبقاو غاديين هكا حتى ندوروا على الكم كامل بنفس الطريقه اللي خدمنا هذه. انا نوريكم وحده ولا جوج. وهكذا كنبقاو غادي مكملين نفس الطريقه كما خدمنا هاد الغريضه، نعاودوها كامله ونكملوا في الدوره كامله ديالكم كامل. يعني بحال هادي، بحال هادي ديجا انا مصايباها هانتي هالكم، شفتوا هالكم كامل بحال هادي كدور كامله عليكم. دابا غنجيو فتحات نفس الطريقه. غنديروا كرتون، كرتون نديروا هنا كرتونه بحال مثلا كرتون او ورق مقوى اللي كان. صافي كنحاولوا نديروا فتيحات هكذا نفس الطريقه.
فتحه حتى هي مزيان. نحاولوا نفيكسيوها، اما لو كنتو ديروا كارطون راه تفيكسيوها بالسكوتش، درتو خشب راه تفيكسيوها بالفينيس. ونفس الطريقه تبقاو غاديين هكذا ترسموا الورده الاولى. هذه الورده الاولى هنا في الراس في فوق ديال الفتحه، وتبقاو غاديين مكملين هكذا. هانتي وديما كتجي في الحاشيه بحال هادي. صافي كندورو هكا بالفتيحات كامله وكنساليو. هذه خدمه تقريبا ديال الجلابه اللي بلاصه العماره. هذه هي الطريقه ديالتها. وهكذا كنكملوا نفس الطريقه كنديروها في الكم الاخر. صافي كنبقاو ندوروا عليه كامله وفي الفتيحات كما قلت لكم. وهذه هي الطريقه اللي كنغطيو بها بلاصه الخياطه، يعني بلاصه العماره، باش كتجي جليبه خفيفه زوينه وشي حاجه اللي مصايباها باليد اللي ما يلبسها حتى شي حد اخر من غير. كاينه طريقه اخرى، كاين اللي كيدير بلاصه الخياطه هنا اللي درت انا الرسم، كاين اللي كيدير العقيق، هنا وكيخدم هنا بهذا بالرسم هنايا، وكيجي عاوتاني في الحاشيه هنا، حاشيه ديال الكمام هنا تقدري ديري هنايا هذا العقيق، كتنبتي بالعقيق هكذا من الفوق، كتجي خديمه هنا هادشي والعقيق كيجي هنا هادشي. وانتم ديك الساعه لكم الاختيار. المهم انا وريتكم الطريقه وانتم حاولوا تبتكروا اللي عجباتكم واللي متناول. انتم البنات بحال هاد الطريقه هذه، شتي ها القب، ها هي شي عاوتاني هنا الفتيحات. هذه دايرها قصيره على حساب التجين، كنلبس انا هكا، واصلا ديجا دايره لها هي السروال ديالها. هانتي شي كتجي وريضه، هانتي الفتيحات نفس الطريقه اللي درت لكم هاد الجليبه هادي. وهكذا كنكونوا كملنا هاد الفيديو اليوم. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش باللايك وتبارطاجيو لجميع الاصحاب والاحباب باش تعم الفائده للجميع. يلا الى الفيديو ان شاء الله القادم ان شاء الله. باي باي، مع السلامه.